أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن الأطعمة الممنوعة للحامل في الشهور الأولى، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. تعد التغذية في ال3 أشهر الأولى من الحمل مفتاحا لصحتك وصحة جنينك، ومثلما توجد أطعمة ينصح بتناولها للحامل، توجد كذلك بعض الأطعمة الأخرى التي يجب أن تبتعد عنها تماما حفاظا على صحتها وصحة الجنين، حيث يجب الاهتمام بما تتناولينه طيلة ال3 أشهر الأولى من حملك، لأن جسم المرأة في أثناء الحمل يكون أكثر عرضة للتأثر بملوثات الطعام. وإليك قائمة بالأطعمة الممنوعة للحامل في ال3 شهور الأولى. أولا، منتجات الألبان، حيث يجب تجنب منتجات الألبان غير المبسترة، وخاصة الأجبان المصنوعة من اللبن غير المبستر، حيث أنها قد تحتوي على بكتيريا تسبب الإجهاض وتشوهات للجنين. ثانيا، اللحوم المصنعة، فاللحوم المصنعة والدواجن النيئة أو غير الناضجة مثل اللانشون والبسطرمة قد تحتوي أيضا على بكتيريا تتسبب في إجهاض الحمل. ثالثا، الأسماك، حيث تعد الأسماك مصدرا للبروتين والأوميجا 3، ولكن يجب تجنب الأسماك التي تحتوي على الزئبق بنسبة عالية مثل سمكة أبو سيف وسمك الماكريل، حيث يؤثر الزئبق على نمو الجهاز العصبي للطفل. وأيضا الأسماك النيئة مثل المحار والسوشي والفسيخ والرنجة. رابعا، التمر، فلا يفضل للحامل تناول التمر في ال3 أشهر الأولى من الحمل، إذ إنه قد يتسبب في الإجهاض لأنه ينشط الرحم ويسهل الولادة. خامسا، البيض غير المطبوخ جيدا، فيجب عدم تناول البيض الني أو غير المطبوخ جيدا أو الذي يدخل في صنع الكوكيز أو الكعك لاحتوائه على بكتيريا السالمونيلا. سادسا، الملح، حيث يجب تناول الملح بكميات معقولة، وابتعدي عن الأطعمة المالحة وعلى رأسها المخلل، حيث تتسبب زيادة الملح في تسمم الحمل. سابعا، العصائر المعلبة، فيجب تجنب العصائر والحليب غير المبستر، فقد يحتوي على أنواع من البكتيريا تضر الأم والجنين، كما تحتوي العصائر الجاهزة على نسبة عالية من السكر، والأفضل استبدالها بالعصائر والحليب المبستر. ثامنا، الكافيين، فيجب تجنب الشاي والقهوة والنسكافيه والمشروبات الغازية، لأنها تحتوي على نسب عالية من الكافيين الذي يؤثر على النمو وكذلك على جهاز الجنين العصبي. وأخيرا، الخضروات والأعشاب، فيجب تجنب البقدونس والزعتر والشبت والقرفة أو الحلبة أو النعناع، حيث تعد من منشطات الرحم، وكذلك أطباق السلطة المعلبة تجنبا للبكتيريا الضارة. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.